Hi guys, how are you doing؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في la chaîne ديالي. Je sais, ça fait longtemps ما حطيت حتى شي حاجه، ما حطيت حتى شي فيديو، ما درت حتى شي حاجه. I had a lot going on in my life, mais I'm back. So انا pour le moment كاينه في المانيا، yay! داكشي علاش هاد الفيديو انا بغيت نديرو للناس اللي المغاربة اللي باغيين يجيو لالمانيا، soit كاينين في المغرب، soit كاينين في d'autres pays mais بغاو يجيو للمغرب. Alors الناس اللي باغيين يجيو لالمانيا، je sais كاين بزاف اللي كيتقال عندنا حنا في المغرب، في les réseaux sociaux، في الانترنت، كيقول لك كاينين des agences اللي يعاونوك باش تصوب contrat، باش تصوب فيزا ديالك، طلع المغرب، طلع لالمانيا، كدا كدا. انا جيت باش نعطيكم plus d'informations puisque انا كاينه هنا، je sais plus, je l'ai fait d'une façon ou d'une autre، وحتى نتوما تقدروا ديروها. مؤخرا يمكن كتشوفوا بزاف les vidéos ديال des influenceurs مغاربة اللي كاينين في المانيا اللي حتى هما كينصحوا. Je suis d'accord avec eux, surtout هادوك اللي كيقولوا المعلومات الصحيحه. ما تكونوش تتبعوا اي واحد كيف ما قال وشنو قال. ما تبعوش اي واحد قال لكم ما نعاونكم و زعما خلصوني وانا نعاونكم، نجيب لكم contrat، نصوب لكم فيزا، كذا كذا كذا. Non، كلشي كذوب، okay؟ اللي بغى يجي لالمانيا il peut le faire lui-même. اي واحد اللي يقدر يعاونك، يقدر يساعدك بمعلومه، يعاونك تقلب على خدمة راسك، يعاونك توصل لهذا الهدف راسك. Mais ان الانسان غادي يعطيك الفلوس، غادي تعطيه الفلوس وهو غادي يلقى لك الخدمه، غادي يسجلك في الخدمه، غادي يصوب لك الفيزا وكذا وكذا وكذا، no, don't believe it, please, okay? Alors شنو الحوايج اللي غادي تقدروا تحتاجوا؟ انا هنايا في هذا الفيديو غادي نعطيكم غير les choses rapides اللي تقدروا تحتاجوا. اي واحد عنده plus de questions، اي واحد محتاج، اي واحد جاوب des questions اللي انا ما ذكرتش الاجوبة عليهم، تقدروا تكتبوا ليا في les commentaires، وانا ان شاء الله je vais faire de mon mieux باش نقدر نعاونكم ونشرح لكم شنو تقدروا تحتاجوا باش تقدروا تجيو لهنايا ان شاء الله. Alors هاد les options اللي انا غادي ندوي عليهم هما على الناس اللي عندهم déjà diplôme، قراو شي حاجه، كملوها، عندهم le diplôme في يديهم، او لا كيقراو قربوا يكملوا، او لا باغيين يجيو يقراو هنايا، okay؟ كاينين 3 options. اي حاجة اخرى كاين ممكن، mais c'est pas facile, okay؟ المهم هاد les options اللي انا بغيت ندوي عليهم هو مثلا الواحد déjà قرا، كمل، خدا الدبلوم ديالو وبغى يجي لالمانيا يخدم فيها. الحاجة اللي خاصكم تعرفوه هو انه المانيا ولا في المانيا كاينين الناس اللي ولاو مؤخرا كيدويو ب l'anglais، les jeunes, notre âge، شوية كبر منا شويه، les jeunes كيدويو ب l'anglais, okay، mais ماشي كلشي. Ça veut dire ان في الخدمة ملي كتدخل تخدم، الى الخدمة ديالك عندها contact مع الناس بزاف والشعب العادي، l'anglais ما تعاونكش بزاف. داكشي علاش بالنسبة لهم هنا باش انك تقدر تصوب فيزا، باش انك تقدر تجي، خاصك ضروري تتعلم اللغه، okay؟ Ça veut dire شنو le niveau ديال la langue اللي محتاجين هنايا؟ على حساب le domaine اللي غادي تخدم فيه. كاين domaine اللي غادي تحتاج فيه غير le B1، كاين ال domaine اللي غتحتاج فيه B2، وكاين ال domaine اللي غتحتاج فيه C1. كيفاش تقدر توصل لهاد les niveaux. تقدر تسجل في une école de langue في المغرب على حساب نتا شنو، شحال ديال الوقت عندك قدامك، شنو الهدف ديالك، soit دير cours اللي بشوية بشوية كتقرا، ولا دير Intensivkurs، يعني كتقرا بالزربه وكتدخل داكشي في مده قصر، على حسب نتا شنو الامكانيات ديالك، لا المادية ولا كيقول لك هنايا bist du begabt mit der Sprache، يعني واش دغيا كتعلم اللغة ولا لا، شنو الهدف ديالك اللي انت باغي توصل ليه. لان بالمرات واخا الانسان ما عندوش مع اللغات، الا عنده واحد الهدف وكيخدم عليه يوصل. ce qui fait كتشوف لك انت شنو بغيتي. انا بالنسبة للناس اللي ما عندهمش الفلوس، je pourrais conseiller، و c'est mon point de vue personnel، الحاجة اللي انا نقدر نديرها هي ان الواحد يدخل غير اليوتيوب، يتعلم من اليوتيوب في الدار. خاص تكون عندك une discipline باش انك يوميا كتقرا، يوميا كتعلم، كتقلب، كتقرا، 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 كتمشي كتسجل un examen في une école على حساب le niveau اللي خاصك. مثلا تبدا au moins ب A1 A2، هو اللي كلشي كيبدا به. ما تمشيش تحاول دوز امتحان ديال A1، دوز A1 A2 حسن، لان A1 c'est rien بالنسبة لينا حنا المغاربه. A1 راه دغيا تشدو في quelques jours. تسجل الامتحان، خلص حق الامتحان، شوف واش les écoles المغرب بحال les écoles المانيا. هنايا عندك ملي كتسجل عندهم الامتحان، كيقول لك كيصيفطوا لك في l'email ديالك la liste ديال les thèmes اللي غادي يكونوا في الامتحان، علاش غادي يدور الامتحان، زعما soit grammaire، soit les thèmes اللي غادي يحطوا في اللي ممكن يتحطوا في l'examen وكذا وكذا، وانت كتمشي كتوجد راسك على اساسهم. فتسجل الامتحان، دوزو وخد ال certificat في يدك وسير وجد الامتحان اللي من بعدو و so on، يعني حتى كتوصل لل niveau اللي انت خاصك. OK، هذا من الناحية ديال la langue. Mon conseil، le temps اللي انت كتوجد الوراق وكتصوب في كل شيء، تعلم اللغة en même temps. ما تسناش، ما تقولش لا تسنى نتعلم اللغة وعاد نمشي نقدم. Non، بدا تقدم في الوراق وتسجل la langue en même temps. Le temps اللي انت كتدفع في الوراق وكتصاوب في الفيزا ديالك، انت كتعلم في la langue. هذيك الساعة كتعلم بسرعه، ما كتبقاش، ما كيدخلكش الخمل ولا التكاسل، ما كيبداش يوسوس لك راسك لا ويمكن وانا ما نقدرش ولا هادي. انت ملي كتدفع الوراق ça y est، كتولي motivé تقرا بسرعه، لان عارف راسك بلي راه غادي يجيك واحد الجواب وبلي راه خاصك تكون واجد ليه. و d'un autre côté c'est possible انك تبدا تقلب وتسول وهذا en même temps كتقرا la langue. ما تجي انت يكون عندك ال niveau حتى تكون انت لقيتي الخدمة ودفعتي ليهم وجاوبوك ويمكن كاع قبلوك وكتوجد في الفيزا ديالك وغادي تجي، فهمتي؟ داكشي علاش je vous conseille ما ديروها en même temps. OK، الى غادي ندوزو le sujet ديال كيفاش نقدر نقلب على خدمة ولا شنو الحوايج اللي غادي نحتاج باش انني نقدم على خدمه. الا انت déjà عندك الدبلوم ديالك، غادي خصك تشوف دير ليه المعادلة هنا في المانيا. باش تقدر دير المعادلة ولا au moins تعرف بعدا واش الدبلوم ديالك يحتاج المعادلة في المانيا ولا لا، parce que ماشي les diplômes كاملين كيحتاجوا المعادله. كاينين les diplômes اللي تقدر تدخل تخدم بهم directement، وكاين les diplômes اللي ضروري خاصك ليهم المعادله. هنا في المانيا كلشي كيخدم بالانترنت، كلشي كيخدم ب les e-mails. Ce qui fait انت ولا انتي غادي تدخل ولا غادي تدخلي الانترنت، غادي تكتب. Le diplôme ديالك وكتكتب حدا équivalence ولا équivalence en Allemagne، ولا كاينه واحد الكلمة سميتها Anerkennung بالالمانيه. انا غنكتبها لكم في لتحت ولا في les commentaires. نتوما دخلوا قلبوا عليها، كتبوا هذاك le domaine ديالكم وكتكتبوا حداه هذيك الكلمة في المانيا، وهو كيطلع لك بزاف les sites على فين كتقدر تقدم الاوراق باش انه يصوبوا لك المعادلة ديالك، على شنو هما الحوايج اللي كتحتاج باش انك دير المعادلة ديالك وكذا وكذا. OK، اللي باغي يدير المعادلة في المانيا على حسب le domaine، كاين le domaine اللي خاصو يلقى خدمة وهما اللي غادي يعاونوه باش يدير المعادله. كاين le domaine اللي le contraire، هو كيقدم، كيصيفط بعض الادارات، كيكتب لهم السلام، انا فلان، انا عايش في المغرب، مغربي، عندي ديبلوم فلان كذا كذا كذا، بغيت ندير المعادلة باش نقدر نجي نخدم. ça y est، هما هذيك الساعة كيجاوبوا، كيقول لك صيفط لينا الوراق كذا كذا كذا. Attention، دائما الوراق اللي كتصيفطو، صيفطو juste la copie، jamais jamais. انت في المغرب، انت في المانيا، في ما كنتي، عمرك ما تصيفط l'original. L'original كيبقى عندك، كتصيفط لهم copie. الا هما محتاجين l'original كيعطيوك rendez-vous، كتجي لعندهم، كتجيب معاك l'original ديال الدبلوم ديالك ولا ديال ال document ديالك، n'importe lequel. كتصيفط لهم copie ديال الدبلوم ديالك، ديال الوراق اللي هما طالبين لك كاملين. كيف هما كيوصلوهم، كيجاوبوك، كيقول لك ça y est، وصلونا الوراق ديالك، عافاك خلص لينا القد والقد، وكيعطوك ال compte bancaire، l'IBAN اللي كتصيفط فيه les informations. كيقول لك من le moment اللي انت خلصتي فيه، حسب القد والقد ديال الوقت ويكون عندك المعادلة ديالك ولا المعادلة غادي تخرج. انا c'est ce que j'avais fait. انا ما درتش المعادلة هي الاولى، درت Zeugnisbewertung اللي هي كيشوفوا الدبلوم ديالك quel niveau، واش l'université اللي قريتي فيها يعني الدبلوم ديالها acceptable عندهم هنا في المانيا ولا لا، واش تقدر تخدم به هنايا ولا لا، ولا كذا وكذا. المهم كيعطوك واحد l'évaluation للدبلوم ديالك. انا درتها نفس الشيء، بعثت لهم الاوراق، جاوبوني je crois après 2-3 semaines من بعد ما هما وصلهم و ils l'ont étudié، زعما شافوا باللي الوراق كاملين، داكشي اللي خاص، ما ناقصه حتى شي حاجه. جاوبوني قالوا لي voilà، وصلونا الوراق كاملين، عافاك يخلص لينا. كنت خلصت 200 اورو، خلص لينا هاد la somme في l'IBAN tel. من le moment اللي انت غادا تخلصي، حسبي 3 mois ويكون عندك تكون ال Zeugnisbewertung ديالك واجده. C'est ce qui s'est passé. صيفطتها ليهم، دازو les 3 mois، كنتسنى quelques jours après، كنقول طولوا ما طولوا، علاش، كيفاش؟ كنجي للدار كنلقى عندي في ال Briefkasten ديالي، اللي هي la boîte à poste à lettres، la boîte à lettres ديالي، كنلقى فيها les documents ديالي وصلوني par poste. هنايا كلشي كيخدم par email et par poste، كلشي، اي حاجة بغيتوها في المانيا، email et poste، كلشي. OK، alors كتدخلوا، باش نرجعوا للموضوع، كتدخلوا sur internet، كتدخلوا جوجل، كتكتبوا، كتقلبوا على ال Bundesländer ديال المانيا. شنو هما ال Bundesländer؟ هما les régions، states ديال المانيا. كتقلبوا عليهم كاملين، كتكتبوا la liste عندكم، دير ورقة وستيلو، كتكتب ال Bundesländer كاملين عندك، كل وحده والسميه ديالها. وشنو كتدير؟ كتبدا كتدخل كل région، كل Bundesland، وكتقلب على الادارة اللي مكلفة بالمعادله ديال الدبلوم ديالك في هذيك ال Bundesland. كتقلب عليها، كتلقى ال site ديالهم sur internet، كتكتب لهم، كتقلب، كتلقى. كتلقى البلاصة ديال المعادله، كتلقى l'email، كتكتب لهم، كيجاوبوك، كتعاود كتصيفط لهم الوراق par poste، كتخلص عليهم باش يوصلوا لهم، كاين l'adresse، كاين كلشي. ملي كيوصلوهم كيكتبوا لك عاوتاني par email، كيصيفطوا لك les informations، كتفيرسي لهم فلوس، كتبقى تسنى انت هذيك الساعه. ملي كيوجدوا الوراق كيصيفطوهم لك، كتجيك المعادلة حتى لعند باب دارك. يا كتوصلك المعادله، كتشدها هذيك الساعه، كدير ليها photo، scan، وكتبدا كتقلب على خدمه. هادشي الا ماشي الخدمة اللي غادي يعاونوك باش دير l'équivalence لل diplôme ديالك. Alors كتبدا انت كتقلب على خدمه، préférable تقلب على خدمة في هذيك ال Bundesland. الا ما كانش ماشي مشكل، كتقدر تقلب، puisque انت اصلا درتي المعادله، ça y est، كتولي accepté في المانيا كامله. كتقلب على خدمة في كل شيء، كدير la même technique اللي شرحت لك على قبل المعادله، كتشوف شنو هما les régions، كتكتبهم عندك، وكتبدا كتكتب حدا كل région شنو هما الشركات ولا الخدمات اللي تقدر تخدم فيهم في هذيك ال Bundesland. كتبدا انت كتكتبهم كاملين، كتكتب les emails ديالهم، وكتبدا كتصيفط لكل وحده. دير la liste باش ما تكونش تلف، لا انت لا انتي، باش ما تتلفوش، باش ما تنساوش، باش ما تخربقوش، باش ملي يوصلكم جواب تعرفوا شكون هذا اللي كتب لكم. كتب سميه الشركه، كتب l'email اللي ديالهم حداه، وكتب مثلا envoyé، pas envoyé، ولا en cours ولا هذا. هادشي اللي انا j'avais fait حتى انا. Ce qui fait كدير هادشي كله وكتبدا كتدخل le site ديال كل شركه. كل شركة هنايا تقريبا كلهم عندهم des sites sur internet وكيخدموا بالانترنت، ب les emails، بكذا بكذا. كتدخل كتلقى le site، كتكتب ليهم، كتسنى كيجاوبوك. الشركات هنا la plupart، نفرحكم، كيجاوبوا. الا ما جاوبوكش في la même journée، عندك une semaine كتكون عندك الجواب déjà، ce qui fait top. كاين اللي بعد مرات كيقدر يوصلك الجواب في العشيه، في الليل، كتقول شي هادو ما ناسينش. انا كنت كنتسائل وانا مازال لحد الان كنتسائل علاش، كيفاش، الله اعلم. المهم نتوما ما تكونوش من العاكسين، كتبوا ليهم كاملين. باش انك تقدر تكتب الشركه، كيخصك يكون عندك CV ديالك، Lebenslauf، وخاص يكون عندك une lettre de motivation. هاد la lettre de motivation كتقدر كتفتح لك بزاف الابواب عندهم. Le CV ديالك كتقدر انت تكتب فيه شكون انت، l'email ديالك، فين ساكن، شنو قريتي، شنو خدمتي من قبل، كذا كذا كذا، hobbies ديالك. ما تكونوش تنساو تكتبوهم هنا، عزيز عليهم يعرفوا شنو ال hobby ديالك انت، لان هادشي كيبين لهم واش انت you're an active person، creative ولا لا، فهمتي؟ Bon، la lettre de motivation ديالك ولا motivation letter كتقدر تشرح ليهم اكثر عليك انت، شكون انت، علاش بغيتي تخدم عندهم، علاش بالضبط الشركة ديالهم، شنو انت تقدر تجيب ليهم، فحال you're telling them already what they need to hear for the interview. ولكن هادشي ما كيعنيش انهم ما غاديش دير معاهم interview، غادي دير معاهم interview، ولكن هما هادشي كيسهل عليهم انهم يعرفوا شكون انت وكيوجدوا اسئلة من خلال داكشي اللي انت كاتب لهم، باش يعرفوا كيفاش يدوي معاك، شكون انت، علاش يسولوك، كذا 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 كذا. Alors كتكتب un petit texte في الايميل، كتصيفط لهم هاد les deux PDF، ال CV ديالك ولا lettre de motivation. كتحاول تكتب la lettre de motivation كل شركة على حسابها. ما ديرش copier-coller على كلشي، ولا حتى الا درتي copier-coller حضي تكون تبدل السمية ديال الشركه، ولا تكون قريتي شوية في ال site ديال الشركة شنو كيديروا، شنو الاختصاصات ديالهم، شنو الحوايج اللي هما معروفين بهم اللي يخليهم انهم يقولوا وو هذا vraiment كيعرفنا، قلب علينا، ماشي راه غير une lettre de motivation مصيفطها لكلشي، ولا انما باغي عندنا يخدم عندنا حنايا. هادشي كيموتيفيهم اكثر انهم يبغيو ياخذوك تخدم عندهم. وكنت صيفط لهم، اي وحده صيفطتي ليها كدير check، اي وحده جاوباتك كتكتب حداها déjà répondu، ها فين وصلت معاها، كتخلي des espaces بيناتهم باش انك تقدر تتبع كلهم كاملين، كل وحده وشنو درتي معاها. اللي دارت لك désolé on n'a pas de place ولا on n'a pas besoin de quelqu'un pour l'instant، راه صافي كدير كتشطب عليها. mais ça veut pas dire انهم من بعد يقدروا ما يكتبوش لك، راه يقدروا من بعد يحتاجوا شي واحد وهما يكتبوا لك، ما تنساش هاد القضيه. Okay، هذيك الساعة صافي كتبدا تدوي معاهم، كيجاوبوك. كاينين شركات ولا la plupart ديال الشركات هذيك الساعة هما كيبداو يعاونوك، كيوقفوا معاك باش انت غادي تصوب الفيزا ديالك، باش كيصيفطوا لك الوراق اللي تحتاج، شنو خاصك كذا كذا كذا، باش انت تقدر تجي لعندهم لهنايا. الفيزا انت اللي كتمشي تدفعها، ما تخليش شي واحد اللي يقول لك احكا نمشي ندفع لك ولا كذا ولا كذا ولا كذا، ما كاينش داكشي. انت ولا انتي اللي كتمشي تدفع الفيزا ديالك. Alors كتشوف، والله ما عرفت، خاصني نقلب على هذه القضية في الفيديو جاية نقول لكم ان شاء الله، واش كتدفع في القنصليه ولا كتدفع في le centre ديال les visas VFS je crois سميتو. مهم je vais faire ma petite recherche وان شاء الله في الفيديو جاية je vous explique plus على هذه القضيه. كتمشي كتدفع لعندهم، وخاصك ما تنساش l'assurance ديالك اللي خاصك تدوي مع الشركة هي عليها. هو normalement هنايا في الشركات ملي كتبدا كتسني معاهم contrat كيخلصوك، ماشي كلشي فحال فحال، mais la plupart اللي كتخدم عندهم هما اللي كيخلصوا لك الضرائب، كيتخلص عليك الضرائب ديالك. ce qui fait انت كتسني معاهم في ال contrat واحد المبلغ salaire ديالك، mais ملي كتجيك ال salaire ما كيوصلكش داكشي اللي سنيتي عليه في ال contrat، كيوصلك قل، كيوصلك نيتو. كتسني انت على ال brutto وهو كيوصلك ال netto. ça veut dire ان ديك la partie اللي مشات راه مشات كلها للضرائب. ce qui fait هادي حاجة اللي مزيانه اللي انت ما كتبقاش تحتاج انت اللي تضرب عليها تماره وانت اللي تمشي وتسجل وخاص يحسبوا ليك شحال خاصك تخلص في الاخر العام على العام كامل. ça veut dire انت شهريا خاصك تكون تخزن الفلوس وكذا. Non، احسن انه مول الشركة اللي غادي يكون داير كلشي، كيدوزو الفلوس directement، انت كيوصلك نيتو، ما كتشيلش الهم لحتى شي ضرائب. Ça y est، ملي انت كتلقى الشركة اللي خاصك، راه هما كيعاونوك في كل شيء، كيوقفوا معاك في كل شيء باش كتصاوب الفيزا ديالك. ما تخليش شي واحد اللي يقول لك أه لا اجي، لا انا اللي نعاونك، انا اللي نوقف معاك، انا اللي نلقى لك الخدمه، انا اللي نصوب لك الفيزا، انا اللي ناخذ لك ال rendez-vous. حتى واحد ما يقدر ياخذ لك ال rendez-vous عند القنصليه الا انت. Pour الفيزا حتى واحد ما يقدر ياخذ لك le rendez-vous. Va le faire toi-même s'il te plaît. Ne crois en personne. ما تيق حتى شي واحد. Va le faire, do it yourself. ما تيقوش please، حيت اي واحد كندوي معاه كيقول لي احكا راه شفت شركة اللي غادي نوقفوا معايا. Non, s'il vous plaît, don't do that, don't believe that, okay? Bon، ندوزو لحاجة اخرى. الناس اللي مثلا كيقراو، قربوا يساليو الخدمه، القراية ديالهم، وباغيين يخرجوا يقراو، يخدموا في المانيا، حتى هي possible وحتى هي la même chose كيف ما شرحت لهذا. Le temps انت اللي مازال ما كملتيش القراية ديالك، تدخل تقرا اللغه، بدات تكتب، تقلب، تكتب الشركات، تكتب الادارة ديال المعادله، تعرف شنو هما الاوراق اللي خاصينك، تعرف كل شيء باش توجد كل شيء، باش كيف انت كتاخذ الورقة الدبلوم ديالك sur place كتصيفط لهم، sur place tu fais le tout. Pardon. Alors كتدفع ليهم، هما كيعرفوك. الشركات ملي كيعرفوك انت راك قربتي تسالي كدا كدا كدا، راه كيقدروا يبقاو يتسناو معاك، كيقدروا انهم يعاونوك باش دغيا تصوب الاوراق ديالك كدا كدا. المهم الا انت مازال كتقرا صافي وقربتي تسالي، ça veut pas dire انك لا راه خاصك تسنى حتى تسالي عاد ديك الساعة تقلب ولا تدفع. Gagner du temps احسن، و surtout مع la langue. Gagner du temps, gagner du temps, ne perdez pas de temps. الناس اللي باغيين يجيو يقراو في المانيا، كاينه تقرا في université، هذيك خاصك تسجل في université. كاينين les universités اللي تقرا فيهم فابور، كاين اللي غادي تخلص فيهم. La plupart ما كتخلصش فيهم، كيخصك غير يكون عندك un compte bloqué اللي غادي المهم l'histoire اللي معروفة من ديما، يكون عندك compte bloqué فيه الفلوس اللي خاصك توريهم ملي كتصوب الفيزا، وخاص سنويا تكون كتجيب لهم preuve باللي راه عندك الفلوس ديال العام، زعما ديال l'argent اللي bloqué pour l'année. و ça y est، كتسجل في l'université، كتقلب على l'université ديالك كيف ما كنتي تقدر تقلب على الخدمه، la même chose, la même technique. كتدخل Google Maps، كتكتب فيه les régions، كتقلب على les universités اللي كاينين فيه، كتقيدهم عندك، كتبدا كتكتب لكل وحده فيهم، واللي كتبتي ليهم كدير حداها déjà envoyé. هما كيبداو يجاوبوك، les universités كيجاوبو sur place وكيقول لك شنو خاصك، شنو الوراق، شنو ال niveau de langue اللي خاصك، كدا كدا كدا. المهم انت ملي كتلقى l'université اللي خاصك، كتعرف شنو خاصك ليها، هذيك الساعة كتبدا توجد باش كتدفع ليهم. الا انت قادر كتدفع ليهم و كتصوب الوراق. Visa, la même chose, tu le fais toi-même, personne ne le fait pour toi. وكتجي هذيك الساعة ما كايناش صعوبات كبيره، خاص غير تعرف تقلب على l'information وتعرف تخدم عليها. كاينه حاجة اخرى، قرايه اخرى اللي كيديروا هنايا هي Ausbildung، اللي فحال التكوين المهني ديالنا je crois، ولا شي حاجة بحال هكذا. المهم الا غلطت في le terme, désolée, pardon, parce que انا ça fait longtemps ما دخلتش المغرب، ما بقيتش متبعة بزاف شنو كاين في المغرب. Mais هاد القراية هادي كتقرا فيها 3 سنين، كاين اللي كتقرا فيها عامين، كاين اللي كتقرا فيها 3 سنين. La plupart كيقراو فيها 3 سنين. كتدخل كتلقى une école فيها deux parties، كتلقى une école وكتلقى شركه. L'école هي اللي غادي تقرا فيها، والشركة هي اللي غادي تمول لك القراية ديالك وغادي تكون تخلصك. Ça veut dire انك كيكون عندك des cours ديال كتقرا، هذا على حسب كل شركة ولا كل domaine وكيفاش كيديروا القضيه. كاين اللي ال domaine اللي كتقرا فيه شهر وكتخدم شهر، كاين اللي بالعكس كتقرا مده وعاد في الاخر ديالو كتمشي تخدم. المهم كل domaine وشنو. الانسان خاصو يدخل l'école، يكتب ليهم، هما كيشرحوا ليه ديك الساعة كيفاش هما كيكون ال système ديالهم، وكتكون عندك الشركة اللي كتكون تخلصك شهريا. باش انك تقدر تسجل ال Ausbildung خاصك تدخل دير la technique de recherche la même كيف ما شرحت لكم، كتقلب على مدارس اللي كيقريو هاد ال Ausbildung في هذيك la région، وكتقلب على الشركات ديال هذاك le domaine. نقولوا مثلا nursing، زعما التمريض، كتلقى des écoles اللي كيقريو التمريض، كيديروا ال Ausbildung ديال التمريض، وكتقلب على مثلا hôpitaux، Pflegeheim اللي هو دار العجزة مثلا، ولا المهم كاينين بزاف الشركات، بزاف الانواع الشركات. كاين حتى هادي ديال ambulanter Dienst اللي هما كيكونوا مثلا الا واحد مريض في الدار ولا شي واحد كبير في السن وما باغيش يمشي لدار العجزه، كيبقى في الدار عنده، هما كيجيو لعندو مرة، جوج مرات، ثلاثة المرات في النهار، soit يغسلوا ليه، soit يعطيو غير الدواء، soit هذا على حسب هو شنو خاصو. كيفيريفيو كي عندهم حوايج اللي كيقدروا هما يديروهم، كيديروهم ليه وصافي وكيمشيو. كاين اللي كيجيبوا ليه حتى الماكلة الا هو مسجل على الماكلة وكذا وكذا. المهم. كاينين شركات اللي كيديروا فحال هادشي. انت كتقلب على هاد الشركات هادو، كتكتب لهم كاملين وهما كيبداو يجاوبوك. احسن باش انك تقدر تلقى بلاصه، خاصك تكتب l'école وكتسولهم امتى كيبدا عندهم ال semestre. على حسب انا اللي عارفه، les semestres كيبدا soit في مارس، soit كيبدا في août، septembre، بحال هكذا. كاينين deux semestres اللي كيبداو. انت خاصك تكتب l'école وتسولهم امتى كيبداو عندهم امتى كيبدا عندهم le semestre، وانت كتبدا ب 2 3 4 mois قبل، كتكتب للشركات، كتكتب المدرسه، كتقلب كلشي باش كتعرف، باش كتضمن بلاصتك. حيت في الاخر ملي كيقرب يبدا ال semestre ما كيبقاوش البلايص، كيكونوا صافي كلهم خداوهم. كلشي اللي كتكتب ليه كيولي يقول لك ما عندناش بلاصه، تسجل العام الجاي، زعما ال semestre الجاي جي لعندنا عاوتاني وكتب لينا عاوتاني. Alors انت شنو كدير؟ كتكتب لهم كاملين، اللي كيجاوبك هذيك الساعة كتبدا تتفق معاهم، كتشوف شنو خاصك، شنو الوراق، كدا كدا كدا. هاد الشركة اللي كتلقى انت خاصك تقولها للمدرسه، تقول لهم راني لقيت الشركة فلان فلانيه اللي مستعدين انهم يمولوا لي ال Ausbildung ديالي، واش كتخدموا معاهم؟ Les écoles كيكون عندهم une liste ديال الشركات اللي كيخدموا معاهم. انت خاصك تشوف الا هما كيخدموا معاهم. peut-être des fois انهم كيقول لك حنا ما كنخدموش معاهم، ولكن انا ندويو معاهم نشوفوا واش c'est possible. Ce qui fait ما تقولوش لا حكا ما خدامينش معاهم، لا حكا هادي. كاينه possibilité واحدة اخرى ديال انه les écoles بنفسهم هما يقولوا لكم شنو، يعطوا يصيفطوا لكم la liste ديال الشركات اللي هما خدامين معاهم، وانتم هذيك الساعة كتبداو تكتبوا للشركات كاملين. Alors تلقاو شركة اللي مستعدة تمول لكم، كتلقاو المدرسة اللي غادي تقيدوا فيها، كدوي معاهم بجوجهم، كتفقوا معاهم، ça y est. هما كيعاونوكم هذيك الساعة في الوراق، كي المدرسة كيوقفوا معاكم، كيتلقاو لكم في l'aéroport، كيجيبوكم حتى ال dormitory اللي غادي تعيشوا فيه في الاول، كدا كدا، وكيعاونوكم، c'est ça، كيعاونوكم حتى انكم تلقاو بلاصة اللي غادي تعيشوا فيها في الاول. كيكون عندهم comme des foyers pour les étudiants، كدا كدا، اللي راه كتكون كتخلصوا من ال salaire ديالك اللي normalement غادي تكون تشدو تخلصوا في الشهر. وكتبدا هذيك الساعة كتكون عندهم، خاصك تكون عندهم je crois au moins 3 mois. وعاد هذيك الساعة انت كتبدا، الا عجبك البلاصة راه كتبقى فيها، ما عجبكش البلاصة كتقول لهم راه بغيت نتحول، انت تمشي تقلب لك على بلاصة اخرى اللي باغي تحول ليها ودير الاجراءات معاهم باش تحول. وهما ديك الساعة كيوقفوا معاك على الفيزا ديالك، على الوراق اللي خاصينك، على كل شيء. ما كتبقاش واحل لراسك، هما كيوقفوا معاك على كل شيء، كيعاونوك، يقول لك كل حاجة شحال تقدر تسوى. انت هذيك الساعة كتمشي تقدم الفيزا ديالك، كتعرف كل شيء شنو خاصك، وهذيك الساعة كتصوب الفيزا ديالك. عاوتاني كتصوب الفيزا ديالك لراسك، حتى واحد ما كيمشي يصوب لك الفيزا ديالك ولا كيجيب لك rendez-vous، انت اللي كتمشي تصوب لك كلشي لراسك وكتجي. وزوينه اللي فيها انهم كتلقاو لك je crois حتى الخدمات، حتى ملي كتلقى خدمة هنايا كيديروا معاك وكيتلقاو لك باش كيعاونوك تانستالا وكلشي. وكاينين خدمات حتى هما اللي فيهم كيلقاو لك بلاصة اللي غادي تسكن فيها في الاول تانستالا. الا انت ما غاديش تجي بوحدك، غادي تجيو نتوما مجموعة ديال الناس، عاوتاني كيقدروا يلقاو لكم foyer اللي غادي تعيشوا فيه في الاول ensemble، وعاد ديك الساعة تقلبوا لكم على appartement الا بغيتو تبقاو تما راه كتقدروا تبقاو تما. Et voilà، j'espère تكون هاد الفيديو نفعتكم quelques informations. Je sais عطيت بزاف les informations كيدوخو، sûrement غادي يكون عندكم بزاف les questions. N'hésitez pas، كتبوا ليا وانا je vais vérifier toutes les questions et je vais préparer une autre vidéo à base de ces questions là ان شاء الله، وحتى plus d'informations اللي ما وصلتش نقولها لكم في هذه المره. في الفيديو الجايه، وان شاء الله كل حاجة نتعمق فيها اكثر، ندير لكم des vidéos différents على كل حاجة فيهم، على قبل كل واحد ولا les intérêts ديال كل واحد شنو يقدروا يحتاجوا هنايا. وان شاء الله كلشي يستافد، واللي بغى يجي يجي، راه possible، كاينين خدمات بزاف، ما تقولش لا وهذا non. كاينين الخدمات، كاينين les postes، الناس محتاجين الناس اللي يخدموا هنايا، surtout les jeunes، surtout اللي عندهم déjà des diplômes، محتاجين. جيو، اللي باغي يجي يجي، c'est pas difficile، c'est pas grand-chose. خاص غير تكون عندك une discipline، حتى هذا موضوع خاصنا ندوي عليه. خاص تكون عندك la discipline، وجد راسك، عرف شنو خاصك، عرف شنو المعلومة اللي خاصك تقلب عليها وفين تقلب عليها. So كلشي tu peux le faire. جلس، اعطيها وقت، خدم عليها، صوبها وجي. مرحبا بكم كاملين عندنا هنا. اللي عنده plus de questions، n'hésitez pas encore une fois de m'écrire. المهم ما تنساوش ديك ال like وال subscribe الا عجبكم le contenu، الا بغيتو كتر، الا بغيتو تشجعوني باش نقدر نحط لكم كتر. وان شاء الله on va voir، peut-être نكون نوريكم un peu sur la vie هنايا في المانيا كيفاش دايرة الا بغيتو، why not؟ Yeah، thank you for watching this video till this point. See you in the next video. Bye.